الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أبناء الطلاب، عودة من بدء نرجع وياكم إلى موضوع التعليم الإلكتروني، واليوم إن شاء الله راح نقوم بمراجعة للمحاضرات اللي أخذناها أثناء دوامكم بالمعهد. ومثل ما تعرفون هذا النظام هو نظام مرن وجديد ويطبق من كل دول العالم والجامعات العراقية، وسوف يعتمد ويسن ويشرع بقوانين جديدة مثل ما عرفنا سابقا. فالتعليم الإلكتروني حاجة ضرورية، ويجب على الطالب أن يتواصل ويا المعهد والجامعة بعملية التعليم الإلكتروني. محاضرتنا الأولى تقنية أجزاء المكائن، راح ناخذ الريفت جوينت اللي هو توصيل القطع بطريقة البرشام. وتعرفون هو البرشام عادة هو يصنع من مادة المايلد ستيل اللي هي تكون عادة حديد يعني سهل الطرق، مو مرن ويتحمل، أو من البراس أو الألمنيوم أو النحاس. فهذا البرشام يقوم بعملية توصيل القطع المعدنية فيما بينها لغرض تركيبها بأشياء أو أشكال مختلفة. عندنا نوعين، عندنا تايبس اوف ريفت جوينت، عندنا نوعين، عندنا نوع اللاب جوينت وعندنا البيوت جوينت. اللاب جوينت قطعتين تتركب وحده على اللوح يسموها التراكبيه، وتخلي لها ريفت بيناتين وتقوم عمليه طرق من الجهتين تتوصل القطعتين تصبح قطعه واحده وجاهزه للعمل. اما البيوت جوينت فمجموعه عندك من القطع تتركب فيما بينها بريفت واحد او ريفتين يسموها بيوت جوينت. هاي الاشياء طبعا موجوده بالاستخدامات اليوميه وفي الهندسه. هاي الاشكال توضح لك عمليه البيوت جوينت، اما سنجل ستراب صاير على شكل مفرد او مجموعه متراكمه دبل صارت. المهم احنا اللي هن كديزاين للريفت، واحنا من محاضرتنا التصميم اجزاء مكان، فعندنا نريد نصمم الريفت جوينت. احنا نحتاج قانون الرئيسي اللي حكينا عليه بداية السنة، اللي جهاد يساوي القوة على المساحة، سيجما تساوي اف عليه. كلكم تعرفون القانون هذا ودارسية درس الخواص الهندسية للصف الأول. المهم احنا عندنا ثلاث انواع من الجهادات. عندنا اجهاد التنسايل زين اللي هو يسمونه تيرنج زين، التمزق، اجهاد التمزق. وعندنا الشير ستريس اللي هو اجهاد القص. وعندنا الكراشنج ستريس اللي هو اجهاد السحب. كلها تطبق عليها نفس القانون، يختلف بالموضوع، يختلف المساحة. عندك اللي يفرق هو المساحة. عندك مثلا بالتيرنج اوف ذا بليت، يعني الإجهاد اللي يسبب التمزق، الاي تي هي راح يكون اي تيرنج عبارة عن البي ناقص الدي في التي كما في الرسم المبين أدناه. هذا مسقط جانبي وهذا العفو مقطع، وهذا مسقط أفقي. يبين البيتش الخطوة اللي هي السنتر بين التو ريفت. وعندك الاف اللي مسلطة بالجهتين، وعندك القطر دي هو قطر البرشام. فعبارة عن نفس القانون اف تي، يعني قوة تيرنج تساوي سيجما تي في الايتين. عوض عن الايتين هنا ونطبق القانون مالتنا. عندنا الجزء الثاني اللي هو الشيرنج فورس نطلعه، او قوة القص نطلعها، تاو في اي في ان هو عدد البرشام المستخدمة. اذا واحد فالان واحد، واذا اثنين فاثنين او ثلاثة او اربعة. المساحة هنا راح تكون عندك مساحة البرشام، قطر البرشام قطر دائري هو باي دي تربيع على 4 مساحة دائرة. يعوض عن السيجما الإجهاد بالتاو إشارة للقص، وهو هذا القطر دي. وهاي عندك إذا كانت تراكبية أو تراكم، يعني لاب جوينت أو عندك بيوت جوينت. عندنا إجهاد السحق أو كراشنج أوف ذا ريفت اللي هو الاف سي. يعني تعني كراشنج سيجما سي في الاي سي في الان. واضح؟ الاي سي هي عباره عن الدي في التي، فتطلع الاف سي كراشنج بنفس القانون اللي هذا تعوض عنه بمكان الاي دي في التي، تطلع الاف سي. عندك على مود
تطلع كفاءة الوسطى مال الجوينت مال اللي ركبتها بالريفت. القانون مالت الافشنسي يساوي ليتس اوف القوة 3 مضروبة 1 ويا الآخر، القوة التنسايل والقوة القطع وقوة القص على اف التوتال. اف هنا هم لها مساحة مختلفة، فمساحتها عبارة عن البي في التي في السيجما. البي مثل ما قلنا هو البيتش اوف ذا ريفت زين، والسيجما هو الاجهاد المسموح التنسايل بي. تطبق العلاقة وتحصل على المطلوب. هسه اخوان ناخذ لنا اكزامبل زين على مود نقدر نشوف الحل مالتنا زين، لانه بالتمرين تتوضح لك كثير من القضايا. هي عندنا مجموعه تمارين، يمكن انا عندي التمرينين اكزامبل. انا راح نحل اكزامبل والباقي عليكم. احنا مثل ما تعرفون شنو حاليها لكم، بس ها مجرد مراجعه لكم للتذكير، لان انت لازم تبقى ترتبط ويانا مستمر طالب، ما يصير تنقطع عن الدوام. عندك هنا الاكزامبل رقم 1 يقول لك دبل ريفت لاب جوين. هسه ايش عندي 2 ريفت جوين زين، متوصل بطريقه اللاب جوينت زين، والسمك مالتها هي 15 ملم. ذا ريفت دايمتر اند بيتش ار، يعني قطر البرشام هو 25 ملم، والبيتش يعني الخطوه بين برشامين هي 75 ملم على التوالي ريسبكتبيليتي. ومعطيك اقصى اجهاد التيميت ستريس هو مقدار 400 نيوتن متر مربع التنسايل، ومعطيك 320 نيوتن متر مربع الشير، انت عندك 640 اللي هو الكراشي. هسه يريد اقل قوه find the minimum force per pitch with the rupture for the joint، يعني اقل قوه تستخدم زين حتى تقوم بعمليه تمزيق الوسطى. وبعدين يريد يوجد عمليه كفاءه الرفد اللي احنا مستخدمين. نجي الى عمليه الحل. عندنا هنا السوليوشن الحل، التكنيكال داتا مطيك التيم، ومطيك العفو مطيك البيتش، ومطيك الدايمتر، ومطيك السيجما تي، وعندك الشير مطيك اياه، ومطيك سيجما كراشي. طبق طلع الاف تي عباره عن سيجما في البي ناقص التي. شوف بس هاي المساحه كل تكنيكال داتا موجوده تطبقها. طلع الاف تي، طلع الاف شير عباره عن التاو بقطر البرشام اللي هو الدي المعطيك اياه 25 ان عدد البراشيم 2 هاي 2. طلع الاف اس، وطلع الاف سي الدايمتر مالته دي في التي ان ايضا 2، التي موجوده والدايمتر 25 يعطيك اياه ان. وحدات كلها متساويه ما عندك مشكله بها. تطلع كفاءه الوسطى ليتس اوف ذا، يعني تاخذ القوه 3 تضربهن طلعتهن على الاف التوتال. الاف التوتال مساحتها عباره عن التي في البي، تضربها تطلعها تطلع لك الان ايش قد عندك هنا موجوده الاف. تقسم الأف تطلع كفاءة العملية تسويها برسنتج تطلع 62%. وشكرا لحسن إصغائكم، وإن شاء الله نتواصل.